السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المشاهدين. مرحبا بكم في طبخ كوثر المراكشية. اليوم غادي نقدم معكم ملفوي بحال ديال المخابز اللي تجي راقية وتجي لذيذة في نفس الوقت بسيطة. نتوما كي تلاحظوا معايا تجي مقرمشة. المكونات جد بسيطة. كنتمنى تابعوا الفيديو من الاول للاخير. الا عجبكم ما تنساوش ديروا لي جيم وتشتركوا عندي في القناه، وشكرا وفرجه ممتعه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اعزائي المشاهدين. مرحبا بكم في طبخ كوثر المراكشيه. كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم معكم ملفوي بحال تاع المحلات، تجي مقرمشه في نفس الوقت لذيذه. تابعوا معنا هذا الفيديو. غادي نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نشطو بيضه كتلاحظوا معايا، نديرو فيها واحد المعلقه تاع الملحه بحال ما عامراش كما تلاحظوا. غنديرو 2 معالق صغار تاع سنيده. غادي نخلطوهم مع بيضه كامله باش يذوب لنا هاد السنيده والملحه. وغادي نضيف لهم واحد شويه تاع الماء، دابا واحد نص كاس تاع العنبه. غادي نخلطهم مزيان هاد البيضه بالماء. غادي نخليوها جانبا وندوزو للعجين. صافي العجين عندنا تقريبا واحد 500 غرام تاع الدقيق ابيض نوعيه جيده. انا غربلته. غتاخذوا واحد ربعه تقريبا واحد 250 غرام تاع الزبده مارغرين. النوعيه تكون غير عاديه رخيصه، ماشي ضروري تكون نوعيه غاليه. صافي غتكون دايرينها من قبل يومين في المجمد باش ينجح معكم هاد العجين تاع ملفوي. وهاد الملفوي تجي سهله ما تجي اقتصاديه تقريبا، ما تجيش ثمن باهظ. صافي غادي نمرمدو مزيان هاد الزبده درنا في الدقيق كما تلاحظوا معايا. فغادي نجيبو حكاكه صافي غادي نديرو نفس الشيء الحكاكه، نديرو لها الدقيق حتى هي باش ما يلصقش لينا الزبده. صافي نبداو كنديرو العمليه كنحطو صافي نبداو نفندوها هكا في الدقيق. كما تلاحظوا معايا تنبقاو هكا مستمرين تنحكو تنمرمدو الزبده في الدقيق، نحكو في الحكاكه حتى تنكملو الزبده اللي عندنا. ما كملت الزبده ديالنا في الحكام كما تلاحظوا معايا خص هكا تخرج لينا الحكاكه ما يلصقش فيها الزبده باش تنجح معكم هاد الملفوي. صافي دابا غادي ندوزو نبسوها هكا بطريقه هي راه ما تتعجنش. كنديروا لها راه كندخلو ديك الزبده، واصلا حنا تنحكوها باش كل هي تجي فيها الزبده داخله مع الدقيق. صافي غادي نضيف دابا البيض اللي سبق لي طواو الماء. غادي نجمعوا هاد العجين باطراف الاصابع بالطريقه. صافي نضيفوا هاد الماء
كتلاحظوا معايا العجين اللي تيتجمع غير باطراف الاصابع، ماشي ندلقو ولا شي حاجه، غير تتجمع لينا العجين. صافي نتوقفوا على جمع العجين. صافي العجين كيتجمع لينا. صافي غادي ندير بلاستيك غذائي وغادي نخليه ليله كامله باش يرتاح. صافي غادي نديرها للثلاجه ليله كامله. صافي نتلاقاو ان شاء الله. صافي بعد ما حيدنا العجين من الثلاجه بات ليله كامله، غادي نحيدوه من الورق وغادي نقسموها على جوج. تلاحظوا معايا غادي نضربوها هكا واحد شويه تلك، تكون شويه قاصحه، متكونش قاصحه بزاف، شويه. صافي غادي نبداو تنرشوا بالدقيق. صافي غادي نبداو تنبسطوا العجين فوق سطح العمل بهذه الطريقه ديما مع الرشه نتاع الدقيق. صافي ونقلبها. نبدا تلاحظوا معايا كنبسطها تلك، مرقهاش بزاف، تكون فيها تقريبا واحد نص سنتيم. صافي نبقاو هكا مستمرين. دابا بعد ما بسطت العجين ندير البيض في التلاك بهذه الطريقه. غادي نغسلوها في اللاطه، ندير بابي كويسون من الافضل. الطريقه صافي غادي نقاد الجوانب نقطعهم بالموس. بهذه الطريقه كذلك. نبقاو مستمرين طريقه كذلك. فغادي نخلي دابا العجين يرتاح تقريبا واحد 15 دقيقه. صافي وغادي ندخلو الفرن يكون سخون، وحيت ندخل العجين ديالي غادي نقص عليه نار مهيله باش يتقرمل لينا العجين ويتحمر مزيان ويجي ناجح معانا. دابا غادي ندوزو نقادو لا كريم باتيسير ديالنا. عندي هنا نص لتر الحليب بارد، غادي نضيف ليه واحد 3 المعالق تاع سنيده. انا مثلا باش تكون حلولي بيد 4 المعالق يديرهم. درت قد سنيده قد مايضينا، ندير كذلك 3 المعالق فوق مايضينا باش يجينا شويه عاقده. نخلطو مزيان هذا الخليط.
صافي غادي نديرو فوق نار هادئه مع التحريك المستمر باش نتلاقاو بعد ما تعقد لينا الكريمه ديالنا. الكريمه ديالنا بعد ما عقدت بهذا الشكل وغادي نخليوها تبرد واحد شويه وغادي ندوزو نقادو الكلاصاج اللي غادي نديرو من الفوق للتزيين. غنحتاج في هذا الكلاصاج ندير بيض وبيضه نضيفو معايا. غادي ندير واحد القطرات من الخل وغادي نبدا نضيف سكر كلاصي نوعيه جيده صافي مع التراب ترطيب بخلاط يدوي بهذه الطريقه. نبدا نزيد السكر كلاصي حتى يعقد لينا الكلاصاج ديالنا. نبقاو كنديرو هاد العمليه كيولي لنا ابيض، عطينا لون ابيض بحال بغيتو تطربوه طراب كهربائي. غادي نضيف السكر كلاصي ونبقاو مستمرين بهاد الطريقه. غير كما غتلاحظوا معايا هاد الكلاصاج ديالنا واجد تيصبح بهذا الشكل هذا. يطربوه مزيان باش يعطيكم لون ابيض وينجح معكم. صافي غادي ندوزو باش نقادو المشفي ديالنا ونطلق. غندوز دابا نقاد صلصه الشوكولا للتزيين بهذا الشكلاط غبره بودر. غندير ليه واحد شويه تاع الماء كتلاحظوا معايا كنحركو بطريقه تينسجم لينا مزيان. ندير كالكريم يركم شويه سائل باش يسهل عليك يخرج لك من الكيس. غنضيف شويه تاع الماء كما تلاحظوا معايا. غادي نحرك فيه مزيان صافي نطلقو باش نعمرو المشوي. صافي دابا نجي نوزعو الكلاصاج والقباط ديالنا. تلاحظوا معايا حنا بعد ما سطحنا الكلاصاج دابا راه تنزوقو بالشوكولات. النتيجه النهائيه تاع ملفاي تجي بهذا الشكل كما تلاحظوا معايا. تجي ناجحه. نتمنى تعجبكم وشكرا والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.